السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم راح نديروا وصفة جديدة، بطاطا في الفرن، أسهل منها ما كانش، مع الفلافل والتوابل وشوية بصل وحتي بنة خرافية. يعني واش عندك في الدار تقدري ديريها بالسكالوب ولا viande hachée ولا ديرها وحدها ثاني تجي تهبل، تجي عسل و la sauce ماشي قوية ياسر. صلوا على الرسول وراح نبدو في الوصفة. راح نجيبو حبة بطاطا حسب أفراد العائلة، راح نقطعوهم كيما تحبي، المهم مش مخشان ياسر ما مش رقاق ياسر، ونخلوهم de côté. نجيبو le plat اللي يروح لل four. انا عندي زوز انواع تاع البصل، عندي الاحمر قطعته شرائح وزدت عليه الاخر، عندي aussi زادها بنه على بنه. فلافل ثلاثة انواع، ثلاثة سنات ثوم. وراح نجيبو البهارات، راح نجيبو الفلفل الاكحل، voilà الفلفل الاكحل، لفاح، شوية كمون، بابريكا، ملح شوية فقط. ونديرو عملنا déjà الثوم رحيتو. الثوم aussi تقدري ما ترابيش وتقدري تحطيه تقطعيه خشينه يجي بنينه aussi. وراح نحطو زيت زيتونه، انا نحط شوية زيت وزيت زيتون، اللي ما يحبش الزيت زيت زيتونه يحط زبدة. والبطاطا هذيك اللي قطعناها déjà نحطوها مع الخليط كامل. وال four تاعنا 190 درجه حتى 200 درجه، ونحطو زيت زيتونه كيما قلنا وشوية زيت، ونخلطو كامل مع بعضهم كي شغل البطاطا نتبلوها في المكونات الاولى مع البصل والفاحات كله والفلافل والثوم عفوا. قلنا ال four تاعنا 190 حتى 200 درجه، ونحطو نصبو شوية ماء نمرقو، ما تكثروش الماء parce que البصل والبطاطا حيسيبوا الماء تاعهم. تصبي على الحاشية كما تشوفيني انا، تصبي على الحاشية ونحركو هكا شوية بركة البلاطو باش يعدي الماء من تحت، ونحطو شوية معدنوس ولا دبشه، ونغطو بال papier cuisson ورق الطهي، وحطي لك في ال four مدة 25 دقيقة حتى 30 دقيقة، انت والبطاطا اللي عندك وال four كيفاه يطيب. من بعد نحو شوية لحم دجاج، صدر الدجاج عفوا، راح نحطوه في شوية زيت زيتون وزبدة، وراح نحطوه طول في المقلة، زنجبيل، فلفل أسود، بابريكا، فاح، ملح تاني متكثريش. ونجيبو نحطو على الأخير ملعقة صغيرة تاع مطارد، ونخلطو مليح مليح، ونحطوه على نار متوسطة، فايتة المتوسطة شوية، ما تزيدو ما والو، الاسكالوب نعرفوه يسيب الماء ويطيب الماء تاعو، ونخلوهم حتى يطيبوا مليح. ولازم ينشف من الماء كي شغل. هنا نحطو شوية بصل، هنا خرج الماء تاعو، نحطو البصل وقلنا الثوم aussi بودرة، ونخلوه يطيب حتى يشيح كيما هكا كي شغل تحمر، ونطفو عليه ونخلوه كي طيب لينا البطاطا نخرجوها من ال four. voilà تحبوا تحمر تزيدوا تحمروها حمروا. نحطو ك l'escalope هذيك من الفوق، نحطو السكالوب هذيك واحد البنه تهبل، وشاهدكم في الجنة. وهذا الطبق في الأخير بعد ما خرجناه، أكل بصل والبطاطا والثوم والواحد يعني، و la sauce تجي خاثرة شوية. شهيتكم في الجنة حباباتي، بارطاجوا بيناتكم وديروا الإعجاب، واللي ما اشتركش يشترك، انا باش كبروا لي القناة تاعي، كي غير ما درتها، وبيكم انتم هما اللي تكبروها لي وتمشي لي القناة. وشكرا على اللي جاوني جدد، les abonnés جدد، مشتركات جدد، بارك الله فيكم. وحاولوا تبارطاجوا وديروا بيناتكم، ومع شهيتكم في الجنة مع وصفات أخرى بإذن الله.